السيارة اللي قدامنا. Go. قلبي. هاي قضية قولبيل، يعني سيارة صفرة، وكل ما تشوف سيارة صفرة شو يصير يوناس؟ تجينا كفخة، يجينا كفخة منا منا. بالله شنو شاف قولبيل؟ يعني سيارة صفرة. التاكسيات ما تنحسب، لأنه إذا هيك شي يصير بينا؟ نزرق من الصبح. انتوا ايش تسوون؟ تلعبون؟ Har ni kul? Den vill ha hotspot. ماشي، حلو هنا. إيه. ما ادري يطلع نفس الشيء. هسه هنا راح نوصل هامبورغ بعد 5 ساعات، ونوصل ساعة 4:30 تقريبا، و460 كيلومتر، حوالي 500 من البداية، مو؟ اي تقريبا. اي، بس احنا اختارينا الطريق الطويل، راح نطب على جسر يعني هي ثاني. اكو طريقين، لو واحد يصعد عبارة من رودبي. Och titta, Porsche. إيه، العبارة طبعا قد 45 دقيقة يمكن، بس تاخذ نفس الوقت تقريبا. الطريق الثاني هو الابعد، انه بالسيارة بدون عبارة، بس جسر ثاني راح يجي. ايش قد ياخذون مو avgift ايش قد؟ اي، اذا واحد هم مثلنا شلون مشترك، اذا مشتركين يصير 200 كرون تقريبا، بس اذا ما مشتركين يصير 500. فيعني اشتركت، قلت بالروحة ورجعت تفيدنا، تصير كلها رباطات. بس يمكن بالرجعة اذا تعبانين ناخذ العبارة، لانه بعد واحد جزء يتعب، حسب نشوف شلون تصير السفرة. سوينا استفتاء. اي لا، إي، جهال قالوا. ديمقراطية. إيه، ديمقراطية. كلهم قالوا لا، نريد بالريسة، ما نريد بوت. السيارة يرضون. إيه. يرضون عبارة، ما اعرف ليش. يردون هيك يقعدون mysa، ياكلون شيبس. ما اعرف هذا ليش مسوي كلش zoom. وانت ايش تاكلون؟ Den äter choklad, jag äter choklad, oh my God. Krispiga pommes. Bra. طيب. Ja. لحظة حتى نروح ناكل شيبس، عزموني على شيبس. حصلت شيبس، نفتحها ونشوف شلون، طيب مو طيب. عشان باو عشان نفس محلات السويد. اهم شيء هذا طيب. وين؟ هاي شنو لوس ليكلاند هنا؟ شوف، طيب. سكانيا عبالك. هي ماكو فرق، هي السويد والدنمارك يعني دولة واحدة تقريبا، نفس النظام، نفس potato. المحلات. Hallå, roadworks ahead. تدرون شنو؟ Vi har semester! Yay! بس تذكرت عندنا semester احنا. It's semester time! على ال auto، مو؟ إيه. Autopilot. Autopilot. شكد يحب عبد الحليم، يموت. وليش هيك عليه. يغنون عود؟ يموت عليه. هو صوته هيك. هو صوته هيك. لا، هو عود حتى يبين رومانسي، يعني يسوي صوت. لا. لو لا. بذاك هو الوقت هيك صوته. قولوا له هاي الجسر وصلنا له، هسه راح نوصل الجسر الثاني. شنو الاغاني واثق؟ زهور حسين. صدق؟ مدري راديو. اودنس. هذا ال bron بلشنا نتقرب منه. هذا husbil راح منا. احنا مو احنا قبل على هذا. اخضر، احنا على اخضر. اكسبريس احنا مو؟ Ja، direkt، صحيح. نشوف هنا شو يصير. هاي نرد نفس نعبر الشيء هم. الجسر. جسر. إيه. Bron. اكسبريس. شوف شو يصير، يصير احمر. ايوه، بس اي عافية، هسه صار اخضر. زين، بعد هو هاي من واحد يشتري قبل. اي. Ja، هم كبير. Den är gigantisk، يشبه الأورسوند بس Den här är coolare. Det har jag aldrig varit i. ما هذا أنا بالدنمارك. أول مرة. داخل الدنمارك يعني. إيه. مو يربط بين ايه، مو مو دولتين. بين السويد والدنمارك. Hallå, var är det man betalar? خلاص دفعنا. عالي كلش. كبير. Den här är stor. اي. Ja، gigantisk. السيارة بالنسبة لهذا كبرى. كنا احسها هاي مال امريكا، تشبه هاي مال، مو؟ شنو اسمها؟ هي اكو شنو اسمه، ما ادري. Wow، det var faktiskt كلش حلو. بعد ما يدخل جوا المي هذا. هاي بالمي vindkraftverk، طابات بالمي vindkraftverk. ذاك شنو الجسر الثاني؟ بعد اكو واحد ثاني يونس انتي. ذاك صغير. ذاك اصغر، ايه. Wow، كلش حلو هالطريق. شوفوا ايش قد بعيد. هاي شنو هاي؟ هذا حلوة. شايف هذا الاحمر، هيك احمر وابيض، حتى يشوف الهواء من وين. شوف اكو ناس صاعدين فوق. صدق؟ يلا عشت لا، لكم. بعد هو نفسه. طريق جديد شفنا، ما كنا شايفين. هاي أول استراحة هنا، هنا حمامات حلوة نظيفة وبلاش. حلوة هاي الشجرة. Vad fint. يلا، det räcker. صدق؟ فاصل المي. اه، زين. الكل لازم مع بعض نقول cheese. واحد يقول، واحد ما يقول، واحد يدير وجهه، واحد يضحك، واحد يبتسم، واحد يبكي، وهكذا. عيني وين وصلنا؟ ها؟ وين وصلنا؟ ما اعرف. هسه ننزل، هسه ننزل. بس وين حدود المانيا؟ هي هاي كأنها صاعدة بس هي نازلة، لأن هنا دنمارك نروح ألمانيا. هسه وين ندخل. حدود الالمانية؟ فلنسبرغ؟ يمكن. هاي فلنسبرغ 58. حلو، چا حلو، چا يا بعد چا صير اسبانيولا. هاي حلوة الشقة. إيه. هسه تفيدني. أول شي قلت آخذها ما آخذها، بس أشوف صدق توخر الشمس شوية.